مسجد الأمير سيدي محمد بحي العكاري برباط واحد من بين 1600 مسجد مغلقة وتنتظر الإصلاح، تمثل 3% من مساجد المملكة. مساجد أغلقت بعد عملية افتحاص قامت بها الوزارة الوصية قبل سنتين، وأوصت بضرورة الإغلاق من أجل الإصلاح. عدد المساجد المغلقة كليا إلى 1600 مسجد، وهذا 1600 مسجد لا تشكل سوى نسبة 3% من مجموع عدد المساجد المملكة البالغ 50,000 مسجد. اللجان الإقليمية اللي قامت بافتحاص المساجد قدرت الكلفة التقديرية لمجموع العمليات من الإصلاح والتدعيم أو الهدم وإعادة البناء في 3 مليار و400 مليون. أما مسجد سيدي الغندور بالمدينة القديمة بالرباط فكان ضمن 49 مسجدا مغلقا من أصل 226 مسجدا فتح السنة الماضية بعدما تم إصلاحه على يد المحسنين. كان هناك مشكل الخطير هو المشكل ديال الصومعة. هذا المشكل هو يعني تعذر التدخل في الوقت المناسب في الاول، لانه مسجد اثري كيستدعي تدخل واحد مجموعه الاطراف. تقريبا كان توقف واحد 6 شهور تقريبا، هذه توقف قبل انجاز الاشغال الاصلاح. اما اشغال الاصلاح فخذت تقريبا واحد المده ديال تقريبا واحد الشهر تقريبا. ويذكر أن عملية إصلاح المساجد بالمملكة تدخل ضمن برنامج ضخم يهم تأهيل الحقل الديني من خلال إصلاح المساجد وتأهيل الموارد البشرية.